قاع socialات لازم نهرب ونقلع، ال passeport كاين والفيزا مازالني طامع. قاع socialات لازم نهرب ونقلع، ال passeport كاين والفيزا مازالني طامع. كي تشوف قاورية طاي وعقلية تتمتع، كي تشوف عربية حبة دلع لازم تطبع. هذا كمال وراهم طايحين خشان، عيفوا الشمة ويموتوا على البنان. هذا كمال وراهم طايحين خشان، يعيفوا الشمة ويموتوا على البنان. صوني غير خطرة واحدها تفتح الباب، البنات قاع ضاعوا بالسيف اللي يزيب الحجاب. صوني غير خطرة واحدها تفتح الباب، البنات قاع ضاعوا بالسيف اللي يزيب الحجاب. دارت l'affaire ويلا طاحت في واحد حلاب، البهلولة باصت ويلا طاحت في ولد البلاد. هذا كمال وراهم طايحين خشان، عيفوا الشمة ويموتوا على البنان. هذا كمال وراهم طايحين خشان، عيفوا الشمة ويموتوا على البنان. مازال كاين la suite، مازال كاين هضرة بزاف، رجال اليوم ولاو ب les produits عند الحفاف. مازال كاين la suite، مازال كاين هضرة بزاف، رجال اليوم ولاو ب les produits عند الحفاف. هذا défrisage يا غير ديرلو ال lissage، هذا كيراتي زيد نحي شعر تاع اليدين. كي يجي خارج من الدار يجبد شعرو بال lisseur، يا نعيط لك خويا ولا نعيط لك ma sœur. كي يجي خارج من الدار يجبد شعرو بال lisseur، يا نعيط لك خويا ولا نعيط لك ma sœur. Dernières années خرجت la mode جديدة، l'extase les modèles كاين السخونة والباردة. Les dernières années خرجت la mode جديدة، l'extase les modèles كاين السخونة والباردة. بياري سوبرمان حبيبنا راهو حاب يطير، يشطحوا على الواي جماعة الكعب تاع شاب بشير. زادوا جابوا الفوحة في الشروق وفي النهار، كي ماشي شارلومونتي انتي بهلولة من الكبار. زادوا جابوا لنا الفوحة في الشروق وفي النهار، كي ماشي شارلومونتي انتي بهلولة من الكبار. واي واي l'Algérie ضاعت باي باي، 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 واي واي بدلها بشبينكم ماي ماي، واي واي l'Algérie ضاعت باي باي، واي واي l'Algérie ضاعت باي باي، واي واي. على خير يا باي. كي كنت صغيره كنت تقول لي يما، la famille كاع يقولوا charmante charmante charmante، يعيطوا لي ورده charmante. راحت فيا نهار كي دخلت للفن، راحت فيا ورده شارلومانتي ليمس. بصح نهار اللي تولي شاعر الحمد لله تولي الناس كاع تبغيك، ولو كاع يقادروك مستوى عالي bien sûr، parce que راك عالميا tu vois. تشوف وردة أنها عالمية؟ تشوف وردة أنها نفسها فنانة عالمية يعني؟ لحقتي العالمية؟ لحقت العالمية. فعلا.